السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة. الخوت لقاو الحل للمشكل ديالهم وكيبلانيو كيفاش غيديروا. خونا اللي جبد لهم المشكل دار واحد اللتام على وجهه باش ما يتعقلش، وغادي يمشيو لداك العصابة، وهنا كيخططوا باش يمشيو لعند الدراري ويديروا شي سكرة واعرة. هنا خونا جا لعند الدراري وكما العادة هو اللي كيسوق، مشى جاب لهم القراعي وجا. المهم تحركوا من هاد البلاصة وجاو لهاد البلاصة هادي. هنا غادي يجبد لهم هاد الصحيح واحد السلاح، وهذا كذلك عاود غادي يجبد السلاح ديالو، كيقول لهم كل واحد يدير خدمته. المهم ريقلوا شغلهم، العصابة هنا واقفين او حتى هما كيبلانيو، ولكن ما عارفينهمش غادي يهجموا عليهم. في واحد اللحظة تقدموا لهم بداو كيضربوا فيهم، اعطيني نعطيك، تخلطوا معاهم الطوموبيلات جداد ما عرفوش باش تبلاو صافي، هما صحاب لهم غير هادوك كاينين بوحدهم، ساعة كاين بزاف ديال العصابة. المهم هي الشماخ بالقرطاس كما كتشوفوا في هاد الشوارع، طوموبيلات كيوقفوا، شي كيموت شي كيدابس. المهم كما كتشوفوا وقع الدق والسكات، طوموبيلات كيدخلوا فيهم. المهم هاد الطوموبيل ردوها بحال الخرشاشه فين ما كان كدوز. جاو لهاد النفق بقاو كيقتلوا في هاد الجوج اللي جبرو هنا صافي، طحنوهم وزادوا شوية وهما يصطادفوا مع المخزن. ايوا بداو كيجريو بيهم هنا في هاد الدروبه. هنا هاد الطوموبيل ديال البوليس دازت معاهم، هما دخلوا لهاد الكراج صلحوا الطوموبيل ديالهم على خاطرهم، تيتيز دايز تا هو السدير واعر داكشي ناضي. خرجوا الطوموبيل ديالهم، خرجوا كما كنشوفوا هنا في هاد الخرجه ماشيين، الطوموبيل ما كتعقلش. المهم جاو لهاد البلاصة وغادي يتفارقوا، كل واحد غادي يشد طريقو. خونا غادي يشد الطوموبيل وغادي يمشي للدار، شد الطوموبيل ديالو، هما الدراري مشاو وهو مشى للدار. بقى كيهضر بوحدو كيقول شوف الدار بلا مرا والو، ما في مساوية والو، شنو انا غندير هنا بوحدي بحال الحمق. بقى كيدور من البيت للبيت شوية وهو يخرج بحالو. خرج عيط للصديق ديالو قال له فين انت عوينه؟ قال له انا شاد واحد الدريه جبرت واحد كيتحكر عليها هنايا وغير نسالي معاه ونجي. قال له يلا نعول عليك. صافي كمل مع الهضرة، ناض هذاك كمل الدق مع هذاك قتلو، هز تيزا وجا بحالو. بقى كيقوس في البشر مع الطريق، طحن فيا نطحن فيك، هما يهجموا عليه من هنا وهو يدور يدوز فيهم. المهم روينه صافي. وصل لهاد البلاصة بقى كيدير شي رايلي باش يخرج بحالو من هاد المنطقة. صافي كما كنشوفو هنا خونا هاد الطوموبيل خرج عليها ومازال واحد وسط العصابات. المهم شدوه حيدوه منها، بغاو يضربوه والو ما قدوش عليه. خونا صافي جبر راسو محاصل علق جبد. المهم بقى كيدير عليهم غير من بعيد وهيداك وما قفل والو. بقى كيتعابق هنا في شي قوايد كيتنقز كيتخبع وهو ماشي في الشارع زعما، يعني هو طرزان. المهم تخبع هنا مع الطوموبيل وبقى كيدير على هادو، طيح فيهم واحد، هرب من هاد الاتجاه اللي كان هذاك هنا كيكاليه. صافي طلع في هاد السطح، عيط لصاحبو قال له واش ساليتي مع هادوك؟ قال له مازال. قال له انا بيديش مختا هنا مع شي قوم. صافي هاد خونا هذا كمل مشى لهاد البلاصة حمراء يعني باش يختفى، ولكن ما خدماتلوش وهو يرجع يركب في داك الطوموبيل. صافي دور رجع طلع في الطوموبيل مشى.